جوابات الحب، او بمعنى صح الجوابات اللي انت مش عارف جايلك منين. تنزل بوسطة كده الصبح زي الشاطر، تفتح صندوق البريد تلاقي الجوابات دي في وشك. اهلا وسهلا بيكم في يوميات مصر في المانيا. ده مثال لجواب لسه ردين عليا من شهر 8 اللي فات. انا كنت بعت لهم علشان دي مستشفى كان المبلغ عالي شوية، فكنت طالب ان انا اعمله زي اقساط، فهم لسه ردين من شهر 8 2018 ولسه ردين وياريتهم ما ردوا. المهم طبعا انت لما بيجوا يخاطبوك سواء يعني رسميا في ايميل في جواب بيخاطبوك باسمك الاخير. يعني مثلا اسمك محمد ابراهيم هيقول لك هر ابراهيم او استاذ ابراهيم، وهكذا. الجوابات دي مهمة جدا. مثلا انت عندك مشترك في اي شبكة تليفون سواء كان بالذات لو خط، الفواتير دي اما هتجيلك على البريد اما هتجيلك على الايميل اما هتجيلك على الموبايل. سواء كان جاتلك فين لازم بصفة استمرارية تشيك على ايميلاتك، تشيك على صندوق بريدك، تشيك على حاجتك، لان اذا بعتولك وانت مرضتش او انت من الاخر عملت مش من هنا هيبعتولك انذار. الانذار ده عليه غرامة، ما ردتش هيبعتولك انذار كمان عليه غرامة اكتر، وبعد كده بيبعتوه لناس بيعرفوا يوصلولك. مش قصدي اخوفكم ولا حاجة طبعا، بس المهم هو ده اللي انا عايز اوصله. انت لو انت مثلا كمثال انت عايش في مكان الفلاني نسميه مكان ألف، تمام، وانت نقلت من المكان ده، ولكن مثلا عنوانك في البنك، عنوانك في اي حاجة انت مسجل فيها على عنوان ألف، فاي بوسطة هتجيلك او اي جواب هيجيلك على عنوان ألف، فبتروح البوسطة بعد ما بتنقل العنوان التاني اللي هو ب، بتروح البوسطة بتعمل حاجة اسمها ناخزند اوفتراج. ناخزند اوفتراج اللي هي اي جواب هيجيلك على عنوان ألف هيروح لك على عنوان ب. طيب انت نقلت من عنوان ب، نقلت مرة كمان عنوان ج، لازم ولازم كمان مرة تروح البوسطة تاني وتعمل نفس الناخزند اوفتراج ده. هي فورمة بتملاها من العنوان القديم للجديد، بس المرة دي هتعمل من العنوان ب للعنوان ج، مش هتعمل من ألف لج، لأن كده كده من ألف هيروح لب هيروح لج. أسعار الفورمة دي هحطها لكم دلوقتي. بس الأهم من ده كله إن أنت تبقى مصحصح لإيميلاتك، تشوف السبام فولدر، تشوف صندوق بريدك باستمرار، وزي ما قلت لكم الناخزند اوفتراج ده مهم جدا. بس اشوفكم في الفيديو الجاي، ودينا مع بعض. سلام.